بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الدكتور ضياء العوضي الله يرحمه كان اتكلم على علاج القولون ومشاكل المعدة بطريقة التغذية العلاجية، يعني حاجات تاكلها وحاجات ما تاكلهاش هتريح معدتك وتقدر ان انت تعالج بعض اعراض القولون زي الانتفاخات والغازات والكلام من ده كله وعسر الهضم والامساك والحاجات دي كلها بطريقة التغذية العلاجية. وطبعا الكلام ده يعني لما سمعته كان عندي نفس الأعراض وكان عندي نفس المشاكل دي، وما كنتش عارف طبعا علاج ليها لأني كنت بجرب حاجات كتير وبعمل حاجات كتير وما كانتش بتجيب نتيجة. ولكن أنا بطبيعتي ما كنتش باكل الدواجن، لأن زي ما اتكلمت في الفيديو اللي فات أنا كنت مربي دواجن وتوقفت عن التربية من فترة طويلة. مثير بقى للغرابة إن أنت هتلاقي ناس كتير بتربي دواجن وما بتاكلهاش، زي كده اللي بيتاجر في المخدرات وما بيشربهاش. فأنا يعني كنت بربي الدواجن، وجيت في الفترة الأخيرة لما ابتديت أكتشف فيها حاجات معينة ابتديت ما أكلهاش، وبعد كده وقفت الشغل فيها خالص ووقفت تربية الدواجن. ولحد دلوقتي ما باكلهاش، والمحيط بتاعي والناس القريبة مني عارفين، وشرحت لهم الكلام ده أكتر من مرة وليه أنا ما باكلش الدواجن، رغم ان في ناس بقول لها نفس الكلام وبتاكل برضه الدواجن، وطبعا دي حرية شخصية مفيش مشكلة. ولكن انا للاسباب اللي قلتها كلها واللي شفته بنفسي انا ما باكلش الدواجن، لان انا متأكد وعارف ان فيها مشاكل كتير، وفي حاجات طبعا حتى كمان انا ما قلتهاش، والمنظومة كلها مع بعضها فيها مشاكل كتير وصعب الرقابة عليها اصلا. انت صعب تقدر تعرف المربي وقت ما بيبيع الدواجن هو وقف الادوية ولا ما وقفهاش، يعني المية دي فيها دواء ولا ما فيهاش. هتقعد بقى تلف على كل مزرعة وتعمل تحليل المية عشان تعرف هي فيها ادوية مسموح بيها ولا مش مسموح بيها. لازم تتوقف قبل 3 ايام من الذبح والكلام من ده كله. مش هتقدر تمر على كل مزرعة وتعرف، دي حاجات بترجع لضمير المربي نفسه، والضمير هنا متفاوت على موضوع نسبي بين بني آدم والتاني، فمش كل الناس بتتعامل بضمير. هنرجع للموضوع أعراض القولون والانتفاخ والغازات والكلام من ده كله. لما ابتديت أركز مع كلام الدكتور ضياء العربي وأتابع طبعا حلقاته الله يرحمه، كان اتكلم على الدقيق الأبيض والخبز. وابتديت فعلا ان انا اول حاجه اقلل جدا من الخبز. طبعا مفيش حد بيقدر يمنع الخبز مره واحده، ولكن قللته بنسبه كبيره، وفي ايام كامله ما كنتش باكل خبز، وبقت استعين ببديل الرز او البطاطس المحمره كمصدر للنشويات. بجانب ان انا قللت كتير من الخضروات، لان طبعا وكان بيتكلم في برنامجه ان اكتر الخضروات مش مسموح بيها او مضره للمعده او صعبه الهضم او صعبه الامتصاص والكلام من ده كله. فابتديت ان انا اقلل جدا من الخضروات واقلل جدا من الخبز ومشتقاته. وايام كنت باكلوش خالص، لقيت في تحسن كتير. وطبعا اللبن انا ما بشربهوش، قليل جدا لما بشرب اللبن، نادرا مع القهوة. فطبعا انا كده كنت بعيد عن اللبن بمشتقاته، وبعيد عن الدواجن بمشتقاتها، وبعيد عن الخبز بمشتقاته، وعن الخضروات بأغلب أنواعها. ابتديت والله العظيم قسما بالله وشهادة لله، ابتديت أحس بتحسن كبير. الانتفاخ اللي كان عندي أنا من أساسا من الانتفاخ، أي حاجة بسيطة كنت باكلها كانت بتعمل لي انتفاخ، وكنت دايما ابقى حاسس ان انا شبعان ومش قادر اكل، وفي الوجبات اكل قليل جدا، ومع ذلك يحصل لي انتفاخ. لما عدلت الموضوع وطلعت الحاجات دي من البرنامج بتاعي، ابتديت اكل طبيعي عادي في الحاجات بقى اللي هي مسموح بيها. وابتديت ان انا ما اعانيش من مشاكل امساك او مشاكل انتفاخ او غازات او قولون، اللي هو اصلا بعد كده بيجيب لك مشاكل تانية في ان انت تلاقي ضيق تنفس وتبقى حاسس ان انت مش قادر تاخد نفسك من كتر الانتفاخ والغازات والكلام من ده كله. بيضغط على الحاجز، فبالتالي بتحس بخنقة وتبقى مش قادر تاخد نفسك وانت مش عارف مصدر الخنقة دي جاية منين. واحيانا كتير كنت بفكر الخنقه دي مشاكل في التنفس، مشاكل في الرئه، مشاكل في القلب، مشاكل فين، والواحد دماغه بتروح في حاجات تانية. ولكن ببساطه جدا مع لما طبقت النظام اللي الراجل اتكلم عليه في الجزئيه دي بالتحديد، ابتديت احس بتحسن كبير وبنتائج ملحوظه.
واكل طبيعي واتنفس طبيعي وعايش طبيعي، والحمد لله ما ابتدت الاعراض تروح نهائيا. فدي شهادة لله وشهادة في حق الراجل ده. الراجل ده كان بيتكلم في امور ان انت ترجع للطبيعة. الموضوع ده اغلب الناس دلوقتي فعلا بترجع للطبيعة في حياتها. دلوقتي انا كنت عايش في وسط ناس من اللي هي الناس اللي هي يعني ناس على درجة علمية عالية وعلى درجة مادية عالية. يعني أنا في مصر كنت في شغلي كان في مكان في وسط الناس من الناس اللي هي على درجة علمية عالية وعلى درجة مادية عالية، اللي هم ناس أثرياء يعني. فالناس دي كانت بترجع للطبيعة في حياتها. وكان يعني مثلا البيض يقول لك ناكل بيض أورجينيك، اللي هو البيض اللي جاي من الطبيعة. الخضروات يقول لك ناكل الخضروات العضويه. فكنت تروح لسوبر ماركات كبيره، الهايبرات الكبيره والسوبر ماركات الكبيره، تلاقي في بصل عضوي وبصل مش عضوي، في طماطم عضويه وطماطم عاديه. أو معنى كلمه عضوي اللي هو مزروع بالطريقه البدائيه البسيطه، وبياخد سماد بلدي عضوي، ما بياخدش اي مواد كيماويه، ما بيتحطلوش سماد كيماوي، ما بيترشلوش ادويه والكلام من ده كله. فالناس دي فاهمة وبتبدأ ترجع في حياتها للطبيعة. وهو الراجل كان بيتكلم على كده، ان انت ارجع للطبيعة في اكلك وشربك، وفي حاجات بتضر بلاش منها. وزي ما بيقولوا المعدة بيت الداء، وتقدر ان انت من خلال اكلك تظبط حياتك. يا اما اكلك ده يكون مصدر تعب ليك ومشاكل ليك، يا اما اكلك يكون مصدر صحة ليك وطاقة ليك. فبالتالي الراجل ما كانش بيتكلم في حاجة يعني حاجة خطر على صحة الناس. الراجل كان بيتكلم في كلام ناس كتير اتكلمت فيه قبل كده، ولكن هو كان بيتعمق فيه أكتر وبدراسات أكتر وبأبحاث أكتر. وكلامه كان يقدر إن هو يشوفوا مختصين ويشوفوا ناس من أهل الاختصاص، ويقدروا إن هم يعملوا له التقييمات المطلوبة، بحيث إن أنت حتى لو في حاجة غلط تاخد الصح وتسيب الغلط. ولكن الله يرحمه طبعا يعني تعرض لنقد واتهامات كتير، وربنا يرحمه وهو في دار الحق بقى واحنا في دار الباطل، والله طبعا اعلم بالناس وبنواياها. ولكن هو الراجل يعني كان بيجتهد في مجاله علشان ينفع الناس، ونحتسب ذلك في ميزان حسناته. ونشكركم على المتابعة. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.